السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في التتمة ديال تصحيح ليكزام فان دو فورماسيون تي دي اي لا فاريون 1. دابا مع لا كيستيون نيميرو 4 شنو مطلوب لينا فيه هو نكريو واحد الفورميلير اللي تافيشي لينا واحد الجرين و فيه لا ليست ديال الكومبار اللي غادي نحدو منه لو نون و دات كرياسيون و المونطون، وداك المونطون هو اللي مطلوب منا، يعني بحال حنا كندخلو المونطون وهو خاصو افيشي لينا هذاك المونطون فإن سنة خاصها تكون هذيك الكومبار خاصو بالنسبة للاني 2015. الكغيل غادي افيشي لينا كذلك النومبر ديال لي بارتيسيبون ديال كل كومباني. الوغ غادي تكون عندنا لو نون ديال الكومبان، لا دات كرياسيون و المونطون و النومبر ديال لي بارتيسيبون. الوغ على بركة الله نكملو. غادي نجيو لهنا نديرو في لا كيستيون نيميرو 4. question numéro 4 voilà. alors واش نديرو؟ غادي نديرو واحد تكست بوكس، نديرو تكست بوكس ونديرو بوطون ونديرو جرين. alors هي هذه الواجهه ديالنا، غادي نديرو هنا هذا هو المونطون اللي مطلوب لينا، يعني يوصلوا لهذا المونطون هذا، يعني غادي تكون عندنا سيبيريور ايغال المونطون اللي كندخلو ليه. وفاش نكليكيو على لافيشاج خاصو يروغروبي ليا كل كومباني اللي وصلت هذاك المبلغ اللي حنا درنا ليهم في اين سنه في 2015. الوغ غادي المهم نقدروا مثلا بحال الحوايج اللي كيتعاودوا نفتحوا واحد الدوكيمون ونحطوه. الوغ دائما حنا كنبغيو نفتحوا لا كونيكسيون نسدوها في وسط واحد التراي وكاتش نكتبوها باش نوليو نجيبوها مره واحده، ولا روكيت ديالنا ديك الساعه حنا غادي نكتبوها. الوغ شنو هي لا روكيت اللي غادي نديرو؟ هي غادي نديرو سيليكت منين من الكومبان نسميوه سي، متفقين حتى لهنا، وغادي نشوفوا شنو هو الطابلو اللي عنده علاقه مع البارتيسيبون ومع الكومبان. الا جينا شفنا لي طابلو هنا غنصيبوا بان الكومبان عنده علاقه مع الكاتيجوري، يعني ما تيهمناش، ومع لورغانيزاتور حتى هو ما تيهمناش. تنجيو نشوفوا البارتيسيبون ما عنده حتى شي كلي اترونجير، نجيو نشوفوا شكون اللي عنده علاقه مع البارتيسيبون، تلقاو بان البارتيسيباسيون هي اللي عندها علاقه مع البارتيسيبون. الوغ ملي حنا كنحدو لي بارتيسيباسيون ديال البارتيسيبون وسط من هذيك الكومبان، الوغ حنا غادي نجمعو بالاي دي ديال البارتيسيبون، متفقين كاع لي بارتيسيباسيون اللي داروا لينا ديك الساعه في الكومبان اللي سيليكسيونينا، متفقين. الوغ نكملوا دابا. مع يكون عندي جوانتير غادي يكون جوين مع البارتيسيباسيون از بي. بالنسبه شنو هو الكلي اترونجير هنا؟ هو الاي دي ديال الكومبان ايكال ليا بي بوين الاي دي ديال الكومبان. هنا اشنو بغينا نافيشيو؟ بغينا نافيشيو لو نون ديال الكومبان، بغينا نافيشيو لا دات دو كرياسيون، وبغينا نافيشيو كذلك المونطون ديال الكومبان، واخر حاجه هي بغينا نحسبوا النومبر ديال لي بارتيسيبون اللي كاينين عندنا. الوغ غادي نحسبوا لو بي ديال بي بوين لي بارتيسيبون اللي كاينين عندنا، متفقين حتى لهنا. الوغ هذا شنو نسميوه؟ غادي نسميوه MPR participant. كيف قلنا دائما بانه فاش نخدموا في الاسكيات ديالنا كيساعدنا باش نعرفوا بان راه خصنا نديرو جروب باي من دوك لي ميساج اللي كيجيونا. الوغ هنا غادي يقول لك راه خصك واحد الجروب باي. الوغ هادشي كاملو امتى غادي يوقع؟ ملي غادي تكون عندنا دات
كرياسيون، يعني واصل دات كرياسيون بادي لينا ديك الساعة من 2015، يعني 2015 راه بادي لينا. الوغ هو سي بوان دات كرياسيون، حنا بغيناها كتساوي ليا 2015. الوغ باش نجبدو من هاد لا دات 2015 غادي نديرو دات بارت ونفتحو القوس ديالنا وغادي نقولو ليه يير، وغادي نعطيوه منين غادي ياخد ليا ديك لا دات هي هادي. الوغ كتساوي هادي، مع العلم بانهم قالك تنعطي واحد المونطون حنا خصو يوصلو، يعني يتولى سيبيريور ايكال هذاك المونطون اللي كنعطيو. الوغ تيكون ليا سي بوان المونطون ديال الكومبان اكبر من او يساوي هذاك المونطون اللي بغاو. مثلا حنا هنا غادي نعطيو مثلا 100 هكا، هذيك نرومبلاسيوها، اي عندنا اي بارامتر راه حنا تنرومبلاسيوها. الوغ هنا باقي لينا حاجه وحده، يعني باقي لينا باننا نديرو الريغروبمون. حيت هنا غادي يجي غادي يلقى ليا الكومبان، ولكن فاش يجي بغى يحسب ليا هذا غادي يصيب ليا مشكل، بانه في البارتيسيباسيون عندنا البارتيسيبون ممكن انه يدير بزاف ديال لي بارتيسيباسيون في بزاف ديال لي كومبان. حنا بغينا هذاك البارتيسيبون نحسبوه بالنسبه لكل كومباني ونعطيو النومبر ديالو. الوغ غادي نديرو دابا الجروب باي وكنجيبو كاع لي شون. الوغ تنكوبيوها هنا، حنا تنحطو كاع لي شون اللي قلنا. كنجربو دابا بالنسبه ما حددنا لا اني لا مونطون. ها هو كيعطيني هنا، الا لاحظنا هادو هنا ماشي النومبر ديال لي بارتيسيبون انما النومبر ديال لي بارتيسيباسيون. الا درنا سيليكت ايطوال فروم بارتيسيباسيون غادي نلاحظوا هنا بانه يحسب ليا مثلا الاي دي رقم الكومبار رقم 1 شحال من بارتيسيبون مشارك فيه البارتيسيبون 2 والبارتيسيبون 1، يعني خصو يعطيني جوج. بالنسبه للكومبان 2 مشارك فيه غير بارتيسيبون واحد، خصو يعطيني 1. الوغ هاكاك باش اشنو خصنا نديرو؟ خصنا حنا باش نانيليو فاش كيجي بغى يحسب ليا هاد لي شون هادو، مثلا لقى الاي دي جوج تيحسبها مره واحده، تيجي لهنا كيختار واحد وتيجي ليكيفالون ديالو في الاي دي تيشوف كاينه جوج تيحسبها مره واحده تيصيبها عاوتاني تيبقى محسبها غير واحد، تيجي تلقى واحد يعني ديفيرون على الاولى كيحسب دابا جوج، تيجي لهنا تلقاها باقا هذه نفسها كنحسبها. الوغ تيحسب ليا في الاخر جوج. الوغ باش حنا نحيدو الحوايج اللي كيكونوا معاودين اشنو كنديرو؟ كنكتبو distinct. الوغ دابا غادي نعاودو نديرو ليكزيكسيون ديال هادي. ها هو حسب ليا ان هذا فيه جوج وهذا فيه واحد. نرجعو دابا اكتيفيو هادو. كانت 2015 انا ما عندي حتى شي حاجه في 2015. الوغ ترجع لهنا باش يعطيني غير كومبان اللي ديجا عندها المونطون في عندها لاني 2015 وعندها المونطون كبر من 100. الوغ هنا كنحافظ كناخذوا هاد لا روكيت هادي تنشونجيو هاد الحويجات هادو اللي احنا اللي كنعطيو. هنا نديرو اروباس ا وهنا نردوها 2015 كوبيو هادي ونديوها للكود ديالنا. الوغ دابا كنجيبو لا روكيت ديالنا، لا روكيت ملتيلين. الوغ غنديرو اروباس هنا ونكوليو هذيك لا روكيت كامله. الاروباس حنا غادي نعمروه منين؟ من تكست بوكس، هو التيب ديالو فلوت. الوغ دابا نيكزيكيتيو الكود ديالنا تنمشيو لا كيستيون. الوغ باش غادي نبغيو نافيشيو في الاول نعطيو مثلا 1000 نديرو افيشي. قالك ما كاين حتى شي كومبان اللي عندها كبر من 1000. قالك ما كاين حتى شي كومبان حيت اصلا حنا ما عندنا حتى شي كومبان في 2015. يعني كيف ما بغات تكون لا فالور ديال المونطون اللي نعطيو ما عمرو غادي نلقاها. مثلا نجيو نشونجيو هادي غنعطيوها 2014 غير باش يتبان لينا ليكزيكسيون ديالها. كنجي كنقول ليه مثلا 1000 تندير افيشي كيعطيني الكومبار رقم 1
الدات ديالها ها هي راه فيها 2014. وبالنسبه للمونطون راه فيت هذيك 1000 وعطاني له النومبر هنا انا ما سميتوش. الوغ النومبر ديال لي بارتيسيبون غادي نجيو ناجوتيو هنا غير لافيشاج هذيك نديروه از ونحطو هنا MPR de participation de participants. Alors d'abord l'exécution هي نديرو 1000 تعطيني النومبر دو بارتيسيبون هو 2 بالنسبه للكومبان 2. ولا رجعنا للطابلو اللي عندنا غادي نصيبو الريزلتا اكزاكت. بهذا تنكونوا كملنا لا فيديو ونشوفكم في لا كيستيون نيميرو 5. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.